الإخوان السلام عليكم ومرحبا بكم مرة أخرى في قناة يونيفير حرار. اليوم الحلقة غتكون شوية على هامش السلسلة المعتادة اللي هي الانتربرونيا، ولكن يعني راه في ضمن روافد ديال هذا الموضوع اللي هو الماركس. مؤخرا كاين نقاش، وهذا النقاش احتدم بين المؤيدين للتكوين المهني والمعارضين. ففريق كيشوف ان التكوين المهني هو الاصل، باعتبار ان هذا التكوين المهني تدار باش يعطينا كفاءات اللي كتناسب الحاجيه ديال سوق الشغل، وان التعليم كذلك هو رافد صحيح. وراه الاطر ديالنا اليوم في المغرب وسواء في داخل الوطن او خارجه راه الاغلبيه ديالهم يعني داك الجيل ديال اللي كنسمع عنه الجيل الذهبي، الجيل الذهبي لكل حقبه رجالاتها. هاد الناس هادو راه كانوا ولاد ديال التعليم، ولاد ديال المرحوم بوكماخ و تولى من المفكرين والغيورين على البلاد. ليكواسيون فورماسيون بروفيسيونيل انسينيومون جينيرال، هذا نقاش خصو يكون على الهامش و on doit attaquer l'essentiel. وفي اعتقادي ليسونسيال وعلى حسب التجربه المتواضعه ديالي، ليسونسيال هو واش حنا اليوم عندنا ناس مؤهلين سوق الشغل بشقيه. لو ان الموضوع يبان لك شويه فيه تناقض كما سبق لي قلت، ولكن راه تو لي شومان من افون. سوق الشغل بما فيه l'entrepreneur أو l'employeur et l'employé. في كلتا الحالتين لابد ما خصنا نكونوا اون كابيتاليزي واحد المجموعه ديال التجارب، واحد شويه ديال الحنكه اللي غادي تخلينا نتزاولوا هذاك لو ميتي عن جدارة واستحقاق. سبق لي وهذه ماشي لأول مرة، سبق لي هدرت على الموضوع ديال التكوين المهني ومن بعض النواقص اللي كتشوف. من جملة النواقص هو التكوين المهني، il faut le dire et le souligner, sans logistique ne peut pas et ne pourra jamais égaler le principe de la formation professionnelle. Si moi je veux honorer mon engagement de mettre sur le marché des compétences, c'est-à-dire des hommes ressources capables de générer une valeur ajoutée قيمة مضافة، فخصني نعطيها الوسائل والآليات اللي غادي تمكنها باش تكون بالفعل اوبيراسيونيل اي امبلويابل في لو جور جي. كيف ما كنصنعوا منتوج معين لابد من التفكير ديالنا، وهذه يعني بلا ما نرجع للمقاربات والمغالطات اللي كتشوب جميع القطاعات في الوطن. الا بغيت نصنع واحد المنتوج معين خص يكون عندي المقاربه ديال لا برودكسيون اي لا برودكتيفيتي، لو روندمون اي لا رونتابيليتي، ليفيكاسيتي، لا بيرفورمانس اي تو سا. وهاد لي زيليمون راه سي يعني بحال قلتي يفونكسيون بلو سيستيم بينير 0-1، c'est-à-dire on off logique 0-1، كاين ما كاينش ما كان، pour dire les mots بطريقه يعني مقبوله etc. عندي دي input في المستوى، عندي ان بروسيس دو برودكسيون كذلك اللي هو مركز ومدروس ومحبوك، عندي واحد الاليات ديال المراقبه بين قوسين اللي اليوم كنسموها لوديت، مي سي ان كونترول دو جيستيون دو مانيير جينيرال. دونك ملي كنكون انا وضع واحد دي بريفيزيون ديالي، لابد من داك لو كاب استراتيجيك ديالي نكون انا راسمو
وانا غادي ليه وانا عارف كيفاش نوصل ليه. دونك لا فورماسيون او l'éducation doivent opérer comme si c'était dans une usine, c'est-à-dire غادي نحيدو le côté émotionnel, غادي نقدروا نستعينوا بالintelligence émotionnelle, d'accord. Mais aujourd'hui on parle de l'intelligence artificielle, s'il vous plaît. يعني انه مثلا اليوم عندنا سكون ابل، واخا شويه غادي نبالغ ولكن نقدر نفسروها من بعد. اليوم on a ce qu'on appelle à travers le monde l'homme augmenté. هذاك l'homme augmenté او لا سوبرمان بين قوسين. فالناس اليوم تيقلبوا على لي ميكانيزم ديال انه باش اوغمونتي لانتيليجونس ديال الانسان، يعني باش يكون مركز وتكون عنده دقه في التعامل مع لي زيفينمون اللي تيكونوا حايطين به. فيا بلو دو بلاص بالنسبه للطريقه التقليديه ديال المقاربه ديال التكوين او التعليم بصفه عامه. اليوم احنا محتاجين عوض ما نتباكاو وعوض ما شي يحاول ينسب للفشل الفريق الاخر، خصنا نفهموا انه اليوم tous on est dans le même بين قوسين pétrin، c'est-à-dire on doit pétrifier هذا المنتوج التكويني ديالنا او المنتوج التعليمي اسوة بالدول اللي سبقونا. Il n'y a pas mille façons de le dire. Si moi je veux copier, eh bien je dois savoir que, qui et sur quoi copier. C'est-à-dire je ne vais pas me résigner ou là me limiter à comment dire ناخذ واحد الاكسبيريونس معينه ونجي ندير لا كوبي كولي نكالكيها، لا بد كذلك من ادابتها مع السيستم. كاين جانب اللي هو خصنا نشيرو ليه، هو راه ذكرت واحد المصطلح قبيله ديال لي غوسورس، لي زون غوسورس. ما غاديش يمكن لينا حنا بصالح العباره واي واحد قال العكس يثبت لا تيز ديالو، ما غاديش نقدر نكون انا واحد طالب او لا واحد تلميذ او واحد متدرب بواحد الشخص معين اللي هو ما عندوش هو اولا القناعه انه il est fait pour ce métier. 2 تكون عنده لا لوجيستيك نيسيسير. 3 وهذا مهم بزاف لان مساله ثلاثيه الابعاد، عندك المكون او الاستاذ او الفورماتور او البروفيسور او لو كوتش او سميه كما بغيتي، هذا فاعل. كاين الفاعل الثاني هو لا سيبل ديالنا جميع اللي هو التلميذ المتدرب الطالب اكسيتيرا ليكوليي لونيفرسيتير اي تو سكو تو فو. هذا النقطه الثانيه. ولو troisième pilier et non des moindres, et je souligne ça, c'est les activités de soutien اللي هي الإدارة البيداغوجية، الإدارة المهنية اللي بين قوسين لي ماناجر بيداغوجيك. إلا غيبنا هذا التفاعل واحد العامل ديال لا سينيرجي، تضافر الجهود بين هذا الثلاثي هذا، يعني ان لاكتور برينسيبال اللي هو الطالب العموم. هذا الطالب هذا اولا il est conscient de ses objectifs, il est conscient de ses contraintes, il sait pertinemment que sans les autres piliers il ne peut pas y arriver. Cela ne veut pas dire qu'on va le ex nihil, c'est-à-dire نمسحوه، لا بالعكس، عنده لا فولونتي ديالو، عنده لا موتيفاسيون ديالو، عنده لي كومبيتونس l'historique ديالو، لي prérequis ديالو، لي préacquis، tout ce que tu veux. عنده هاد les éléments qui font de lui qu'il est là et c'est le centre. وعندك الرافدين اللي بجوج اللي هضرت عليهم اللي هما لو فورماتور، هاد لو بروفيسور، هاد جو سوني لو مو، هاد لو فاسيليتاتور. هاد لو فاسيليتاتور c'est-à-dire la personne qui va faire en sorte que هذاك الشخص
moi je suis conscient en tant que facilitateur, en tant que professeur, que chaque élève a des attentes spécifiques. Donc on ne peut pas faire de l'éducation de masse. غادي نشوفوا لا داعي باش نرجعوا للموضوع ديال الاكتظاظ مثلا على سبيل الذكر، لا داعي باش نهضروا على الطاولات ولا لوجيستيك والحجرات اكسيتيرا لي سال دو كور كي فون فريمون واحد اون ميزير بالنسبه لينا. لا داعي باش نهضروا على الخصائص لا بالنسبه للكم ولا بالنسبه للكيف بالنسبه للموارد البشريه. هذا جاي دونك ما نغفلوش على دي زيلمون داكور، ولكن دونك بريمو نعاود نريزومي. عندي الشخص المعني بالامر اللي هو لو سونتر ديال لي زوكوباسيون ديال المنظومه التعليميه ولا التكوينيه اللي هو ليليف. عندي لو بروفيسور انيماتور انا جبته لي لا il est conscient de ses attentes, il est amoureux de son métier. C'est très très important ça. Je ne peux pas être number one premier si je ne suis pas motivé et persuadé et si je n'ai pas la confiance en moi. Troisièmement, la tertio هو la logistique أو les activités de soutien اللي هي الإدارة بصفة عامة. فالإدارة elle est faite مبدئيا pour faire en sorte que les objectifs soient atteints. C'est-à-dire que l'État, elle anticipe certes, elle écoute surtout, elle écoute les attentes, elle va recadrer et elle est au service des deux autres. Vous avez l'activité technique et vous avez l'activité administrative. Donc, moi, si je veux lier ça avec une entreprise, vous avez l'entreprise liée comme étant un système, et le système, il est fait de sous-systèmes. سيستم تكنيكو ايكونوميك اللي هو الانتاج والتسويق، سيستم اورغانيزاسيونيل اللي هي هضرت عليها قبيله سي لو كوتي ماناجيريال دي شوز، سيستم انديفيدويل هضرت عليه قبيله ملي جبت لي سي لو كا ديال لا بيرسون، سي لا بسيكولوجي ديال لا بيرسون. لي انترفونون ثلاثه بهم il y a des individus qui ont des affinités اللي كاين دي ريلاسيون دانتراكسيون اللي كتكون بين اطراف المنظومه التعليميه او التكوينيه. عندك لو كوتي سوسيال، هاد جالي دير le sentiment d'appartenance à telle ou telle structure, à telle ou telle organisation. فلا يعقل انك تلقى مثلا طالب او لا مسؤول اداري او لا استاذ il boude, il n'aime pas, il rejette systématiquement le système اللي كينتمي ليه pour des considérations اللي متخرجش فيهم pour le moment، et طلب منه يعطيك واحد لا بيرفورمانس معينه، ولا بيرفورمانس انا كنقصد بها المنتوج التكويني اللي هو هذاك الخريج لو لوريان qu'il soit, et je reviens là-dessus, qu'il soit في le système éducatif او لا في le système ديال التكوين المهني بصفه عامه. كنشكركم، نتمنى ما نكونش طولت عليكم. كانت هذه حلقه شويه خارجه على هذا، ولكن رحنا في اطار واحد ليسباس، هذاك ليسباس دو ديفلوبمون دو كومبيتونس، تنميه الكفاءات اللي عطيتو 3 ابعاد: التكوين، التدريب، الادماج. خلاصه القول، si on veut aller de l'avant, il faut passer par ce qu'on appelle l'apprentissage par l'action, c'est-à-dire une expérimentation, un feedback puis une généralisation. ما نقلبوش القاعده ونمشيو حنا من الفوق لتحت نقولوا انا الله يسمح لي انا ربكم الاعلى، انا عندي المعلومه على كل شيء، عندي النقطه وعندي وانت هنا باش تاخذ واحد الشهاده. وهذا راه هو اللي خلاني نفكر في الكابسول هذه. استسمح على العفويه ديالي على لا سبونتانيتي، مي بون il faut dire les choses telles quelles. La franchise راه ما كتحتاجش بالضروره بورتي دي ماسك. كنشكركم مره اخرى، ولنا لقاء في السلسله اللي على ودها دارت هاد لاشين اللي هي لونتربرونيا. وشكرا بزاف، مرحبا بالانتقادات ديالكم، مرحبا بالمجاملات ديالكم، والى فرصه قادمه بحول الله. شكرا.